بسم الله الرحمن الرحيم أهلاً ومرحباً بكم أعزائنا الحضور في احتفالية بغداد التي ينظمها قسم الثقافة في هيئة علماء المسلمين احتفاءاً بمدينة اسمها السلام وقد اختار القسم أن يكون الاحتفاء ببغداد هذا العام شعراً نستضيف فيه كوكبة من الشعراء العراقيين والعرب فأهلاً ومرحباً بهم وبكم جميعاً ما جف جرح القدس لكن ألحقت بالقدس رغم أنوفنا بغداد بغداد يا بنت الصحابة حدقي بوجوهنا فلنا معاً ميعاد من شعراء الأردن المرموقين غزير الشعر جميل المعنى رصين المبنى يتنفس شعراً جاء ليشاركنا احتفالنا هذا بقصيدة عن بغداد إنه الشاعر سعيد يعقوب فليتفضل مشكوراً بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أسعد الله مساءكم أيها الجمع الطيب الكريم نشعر بالفخر والسعادة ونحن نشارك أهلنا وإخوتنا الاحتفاء بيوم بغداد في قناة الرافدين وبين يدي قصيدة أسوق هذين البيتين أقول للقدس في أضلع بيت أقدسه للقدس في أضلع بيت أقدسه وفي دمي سكنت أهداب عماني وشطر قلبي لدى بغداد مرتهن وعند جلق تلقى شطره الثاني ونحن في الأردن قوميون بالفطرة ننظر إلى بلاد العرب جميعها وإلى الشعوب العربية جميعها باعتبار أننا جزء منها وهي جزء منها فعندما نحتفل ببغداد اليوم نحن نحتفل بأيقونة عربية وبرمز عروبي شامخ أقول هو العراق هو العراق عزيز النفس مذكان هو العراق عزيز النفس مذكان ما هان أبناؤه يوما ولا هان هو النخيل الذي يسمو ليلثمه فم السحاب بكل الشوق والهان هو الفصاحة في أسمى مظاهرها وكم سبى سحرها الخلاب آذان هو الحضارة والآثار شاهدة عنه تحدث تاريخا وإنسانا من أفق نهضته نور الحروف سرى يروي الفؤاد هدى والنفس إيمانا صعب على النفس أن يغشى حماك أذن وأن يسوق لك الآلام ألوانا وأن تراك وحيدا في مصائبه وأن تراك وحيدا في مصائبه التي تهز لنا قلبا ووجدانا كيف الثعالب تلهو في مسارحه والبوم كيف استباحت منه أغصانا وكيف دجلة تبكي والفرات معا ومنهما قرح التسهيد أجفانا وللحرائر أنات يذوب لها قلب الصخور وتذكي فيه نيرانا للرافدين تحياتي وإن بعد عني وأطيب تسليمي وأطيب تسليمي وإن بانا للرافدين تحياتي وإن بعد عني وأطيب تسليمي وإن بانا وللعراق وأهلي في العراق دمي هاجت مواقده شوقا وتحنانا إذا بكت عين بغداد بكت جزعا في القدس عين فأبكت عين عمانا إذا بكت عين بغداد بكت جزعا في القدس عين فأبكت عين عمانا بغداد عاصمة الدنيا وزينتها كانت لنا راحة تسخو وريحانا كانت لنا سندا في كل نازلة فكيف ننسى الذي بالنفس واسانا كانت لنا الحصن والعين التي انسكبت للعرب قاطبة خيرا وإحسانا إنا ليحزننا ما بات يحزنكم ألم نكن دائما أهلا وإخوانا أيا عراق العلا والمجد كنت ولم تزل لكل العلا والمجد عنوهانا أيا عراق العلا والمجد كنت ولم تزل لكل العلا والمجد عنوانا هذا الظلام وإن طال المقام به هذا الظلام وإن طال المقام به لسوف يدبر مهزوما وخسرانا وسوف ترحل عن أرض العراق يد كم أوسعت أهله الأحرار طغيانا شانا غدا يهل علينا النصر أبصره بالقلب في وطني يختال نشوانا غدا يطل علينا الفجر مبتسما يجر في الأفق البسام أردانا يصوغ بالوحدة الغراء ملحمة نبقى الأعزبها رغم العداشانا كل الشكر والتقدير المحبة والعرفة للجميع شكرا شكرا للشاعر المبدع سعيد يعقوب شاعر من شعراء بلد النشامة محمود المحاسن الشاعر محمد محمود المحاسنة دكتور وشاعر مرهف الإحساس والمشاعر دقيق اللفظ كبير المعنى فخم المبنى إنه الشاعر الدكتور محمد محمود المحاسنة فليتفضل بإلقاء قصيدته في هذه الأظهورة الجميلة بكم ولكم وبغداد شاهدة على تفاصيلها يطل الشعر مقتلقا مرحبا بكل من وقف مع بغداد بيده ولسانه وقلبه وذلك أضعف الإيمان أما قبل فالمحمود هو الله جل ثناؤه والمصلى عليهم هم رسله وأنبياؤه والمدعو لهم بالخير هم وطن العربي قياداته وأبناؤه وأما بعد تفاصيل بغدادية الله يعلم الله يعلم والجباه السمر أن العراق من الحياة السر إن العراق من الجمال سلالة عربية فيها الأصالة سفر مد مد من النسب الرفيع ترابه وعن السماحة قد تجل الجزر صبر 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 على البلوى رجال كرامة قد شاب من صبر العراق الدهر فعبرت فعبرت شط الكاظمية عاشقا ونسيت دائي حين رق الشعر فوجدت بغداد العروبة قلعة ويضيق عن دفق الحنين البحر بغداد يا منصور بغداد يا منصور كانت فكرة وأجل مصنوع الرجال الفكر بغداد يا منصور كانت فكرة وأجل مصنوع الرجال الفكر من أردن العزمات سار بناتها ويشدهم صوب الفخار الجذر فإذا أردت من الرفاق كريمة ستضل من بين السحاب الغمر بغداد من قلب الحميمة نبضة والأصل في عرف الحياة الفخر والنبض والنبض يا منصور صار قبائلا ومدينة فيها العلا والنصر حلم النخيل البابلي وسحره فيها تربت باسقات خضر وترنمت فيها المدائن عزة وتعمدت فيها خيول كثر متنزل البلغاء متنزل البلغاء نبع بيانهم متنفس الأحلام منها السحر مستنقع الأعداء كأس حتوفهم متجرع الجبناء فهي القبر متنزه الأمجاد عطر زماننا مستلة التاريخ منها الفجر هي بكر كل القاصدين شوامخا والرابيات على الجميع البكر ذهب الفرات من الجنان نميره نور تزين من حلاه النحر والدجلة الغراء تهدي حسنها منها المهى أصل الهوى والجسر فالرافدان على المحب جنائن فيها الحوار والعيون الخضر وعلى العدو ضمامة من ناقع حتى يضج بمن كبيه القبر أحرار أرضك كالملائك سوموا أحرار أرضك كالملائك سوموا وتجمعوا مثل العذاب ليذروا الريح تلهث في أكف حرائر مثل الجثام يذوب منه الصدر يا قادسية إن وعدك راجع والوعد دين إن رواه الحر ستصير حبات الرمال قوافلا للنصر تحدوها جمال صفر ستصير حبات الرمال قوافلا للنصر تحدوها جمال صفر وفي الختام مقطع أخير من قصيدة اعتذار إلى عرار الشاعر الأردلي الذي اقترح الأستاذ الرياض لبطوش علي أن أنني ملتصق بما يسمى متلازمة عرار فأقول من هذه القصيدة أتتك القواف في مسرجات المدامع لتنبيك أهوال الزمان الفواجع لتنبيك عن بغداد كيف تدمرت وكيف تزيت من سواد البراقع عن الأهل والأحباب في الشام قد مضوا وتاقوا على الحرمان طعم الهواجع وفي قدس الأقداس والحزن مسها فهزت من الحرمان جذع التخاضع عجبت لشعبي كيف ينجو بحلمه وصمطان شعبي من عظيم المفازع شهيد يروي الأرض بالدم قانيا وكلب يروي الشعب ثم الفضائع تخول أمري في بلادي سقيطة وقاد بلادي مارق غير نافع كأن خساس الخلق حكم مؤبد قضاء علينا مثل رسم الطوابع فبالتين والزيتون والطور والذي أدال بلاداً للشيوخ الرواكع سيخرج جيل بعد جيل مؤيد يخطون للتاريخ بيض الصنائع ويبقى عرار الشعر حياً وماثلاً يحرك كوناً إن شدها بالأصابع السلام عليكم أشكر الشاعر محمد محمود المحاسنة على قصيدته الرائعة شاعر ينزل في ساح الشعراء بكامل هالته وهيلمانه ليقول في حبيبته بغداد شعراً فهي تمثل نفسه الصاعد والنازل يلهج بذكرها شعراً ونثراً وتغريداً أيا دار السلام لك السلام وشوق في الفؤاد له احتدام وحب لا نظير له بقلب لمخلوق وإن عظم المقام إنه الشاعر مك النزال فليتفضل بإلقاء قصيدته السلام عليكم ورحمة الله إلى ثائر إلحم بقولك وارفع كل ما نصب أرنحاة لغات تورث العجب واصرف فديتك ما قد ظل ممتنعاً مغفورة زلة إذ قدمت سبباً لإن جررت فأنت السهل ممتنعاً والفتح علته صبر مشى خبباً أبحر بشعرك حراً غير متزن فالبحر بحرك يا من خطته لجباً عربد كريح شتاء في مواقدهم أطفئ وأجج ولا تترك لهم حطبة فديت نبض القوافي في منابعها وروح من قالها والمال والذهب قل ما تشاء لك الميدان مستمع والقصر مرتجف مذجئته غضباً وقفز على همزات القطع في طرب تجد فواصلها قد أوصلت طرباً واصمد تجدها استكانت واصمد تجدها استكانت بعد إذ عندت فإن صمدت تولت ظهرها حرباً علم القلب ما جهلوا لأنت أعلى من استعلائهم نسباً أفصح وإن وجدوا فيك الجنون بدى لأنت أعقل ممن ألفوا الكتب وليسامحني الأكاديميون يا ثائر في زمان الوهم أنت لهم معلم طرق التبيان والأدب وأنت خير جليس لا فهارسهم وأنت أفضل من من أسرى ومن كتبا وأن رأوا فيك ما ظنوه من عواج فأعلم بأنك رمح الحق منتصباً وإن فوك من الأوطان مفتتناً فالأرض أرض كأنها كنت مغترباً كن أنت من يرهب الطبيان صولته ومن يعالج في صولاته العطر فمن أتاك بشر ذاق منك لضاً ومن أتاك بخير سلسلاً شرباً وكأس أزك تعلو فوق أرض نداً وماء غيرك في قيعانهم سكبا سريا شريف تسر آيات من غضبوا أعد فصيح بيان حقه نهبا أفصح وإن قد ما قلت في كتب وإن حوت لما ظنوا به شغباً على صهيل قواف المجد زن كلمة تجده فوق بحور الشعر قد ركباً آخر ما كتبت للثورة العراقية المباركة كتبت بالأحمر القاني على علمي ولن ألون راياتي بغير دمي حملت هم عراقي غير مكترث بالظلم يحبسني في حالك الظلم في كربلاء رأيت النار تدهمني فقلت هذا أنا يا نار فاضطرمي هذا أنا فأس إبراهيم في وطن أطال سجدته الرعناء للصنم وطيره يجلب الأمواه في فمه وذبح أرض دهاها العرب بالعجم يا ناصرية يا مهد النبي قفي بوجه شرذمة من سفلة الطغم قولي لشيبان إن الفرس عائدة لتجرع السم في كأس من الندم قولي لنمرود إن اليوم قاهره فليرق ما شاء من مسحورة القمم أقسمت أن أكسر الأغلال منتفضا ويعرفون بأن البر بالقسم وتلك زمرة أوباش تجابهني بكل ما أوتيت من فائر الحمم ألم يروا دجلتي إذ ماءها لجب تقول بالماء ما لم يروى بالكلم كم أغرقت منطغات عند ضفتها وكيف صال الرداء في فيضها العرمي تجري ببغداد أم الخير أجمعه وقد دهتها بشر عصبة الأممي تعاورتها نصال الغرب حاقدة والشرق سار على التنكيل بالحرمي أقام فيها الرداء يدمي حشاشتها وجال فيها العداء بالحزن والألمي واليوم تاريخها نادى فكنت له مجيبه بهتاف المجد من الأفمي عدوت من بصرة الأمجاد مجتهدا لساحة زخرت بالصحبي والرحمي سمعتهم من بعيد ينشدون لها بعنفوان يدير السمع في الصممي ويرجمون شياطينا طغت وبغت بوركتيا مزنة تنهال بالرجم أكبو وأنهض والدخان يخنقني مصارعا بحياتي صولة العدم وفي الأزقة شبان بلا وجل يكافحون رصاص الغدر بالحلم قالوا هلما لترقى بيننا جبلا شدناه من لبنات الهم والهمم يا شاعر لم يزل يحدو بثورتنا يبوح أفكارنا من فوهة القلم سدد لأعدائنا ضوءا يؤرقهم فأنت نبالنا في كل مزدحم رافقتهم والنداء يجري بأوردتي يذكي السعادة من رأسي إلى قدمي بغداد تنزع عنها ثوب محزنة وترتدي حلة الإقدام والكرم تقول يا فتية أنجبت لا تهنوا ثوروا على الفاسد المأفون والقزمي قولوا لهم إن أم العز عائدة لعرشها تغمر الأكوان بالنعم وإن من سامها سوء العذاب هوى ولم يعد ينتشي كالذئب في الغنم خلف الجدار توارى حائرا صعقا ترقبا لوقوع الشر والنقم يدري بأن حصادا يدري بأن حصادا حان موعده وأن من جل حق قط لم ينمي ولم يكد لعراق المجد من أحد إلا وعاد يواري سوءة الندم شكرا لكم شكرا لشاعرنا القدير مك النزال بغداد يا بلد الرشيد ومنارة المجد التليدي يا بسمة لما تزل زهراء في ذغر الخلود شاعر يملك أناقة اللفظ واتساق المعنى ورصانة المبنى بإحكام المتمكن جاء على الرغم أنه قريب عهد بفقدان أمه التي ولدته جاء ليحتفي بميلاد أمه الثانية بغداد هو المعروف بقصيدة يتقاسم قلبي حبان لشذا بغداد وعمان إنه الشاعر محمد صيف فليتفضل بسم الله الرحمن الرحيم الحضور الكرام السلام عليكم أنا أشكر زميلي سيد الحسان على أن تلا بيت بين حبين أو المطلع لكن سكن القافية فهو البيت يقول يتقاسم قلبي حباني لشذا بغداد وعماني قصيدة لهذا الحفل بغداد تسكن جرحي هذه جراحي جمرة ورماد موصولة الآلام يا بغداد هذه جراحي جمرة ورماد موصولة الآلام يا بغداد هذه جراحي كم كتمت لهيبها لكنه بجوانحي وقاد والحزن يفترش الضلوع بجمره ويفر مني كالطريد رقاد بغداد قولي هل سمعت توجعي سحق الضلوع غربة وبعاد ومخالب الشوق الأليم تنازعت قلبي وأدمى مقلتي سهاد غارت بخاصرتي خناجر حسرتي وغفى على نصط الهوان فؤاد يا زهرة الزمن العريق وزهوه يا من تزين جيدها الأمجاد هل أنت بغداد هل أنت بغداد التي شعراؤها أودى الهوى بقلوبهم فأجاد بين الرصافة لو تمر وجسرها سود العيون تحرق الأكباد بغداد يا دار الرشيد تجملي كم طاب في أرجائك الإنشاد ذبحوك يا بغداد ذبحوك يا بغداد كيف تجرأت وتقاسمت أضلاعك الأوغاد سرقوا البريقة وأطفؤوك بظلمهم إن انطفاءك للغزاة مراد جعلوا البيوت مقابرا فتناثرت حتى استوت بركامها الأجساد هدموا المساجدة والمصاحف أحرقت وعلى اسمها كم تقتل العباد رحلت مآذن حينا مخنوقة ومضى يؤازر حزنها السجاد مهجورة ساد الكنائس صمتها كم كان يسعد جوها الميلاد قد شرعوا القتل الرخيص مغانما حتى ارتوت بدمائنا الأبعاد حملوا إليك من اليهود ضغائنا فغزت هواكنتانة وفساد حملوا من الفرس المجوس عقائدا نزت على جنباتها الأحقاد عرضوا عمالتهم كأبخس سلعة فبها تضيق متاجر ومزاد ملأوا الحياة مرارة فتوشحت بالقهر والرعب المميت بلاد في كل منعطف توزع شرهم وبكل ساحا مأتم وحداد سكنت شوارعك الجميلة وحشة غشيت نهارك ظلمة وسواد وضفاف دجلة كم بكت روادها إذ راح يهجر موجها الرواد لم يبق من بغداد إلا صورة ينعى سناها للورى الإجهاد نضبت قصائدنا وجرحك نازف قد ضاق عن فيض النزيف مداد والموت والموت يعصر طيفه أرواحنا مصار يملك أمرنا جلاد ودماؤنا كالنفط تهدر خلسة تاه القياس وألغي العداد شكرا شكرا لشاعرنا القدير محمد صير ختام احتفالنا هذا شاعر من أبنائها يحبها وتحبه ويعشقها فتتسع له الرؤية ولكن لا تضيط به العبارة يقول فيها غزلا وهو المقاطع للغزل منذ السنين جاء اليوم ليكسر حاجز صمته الغزلي بقصيدة يتغزل بها بجمال بغداد إنه الشاعر حارث الأزدي فليتفضل لإلقاء قصيدته السلام عليكم شكرا لمن نظم هذا الاحتفالية وجعلني أخيرا لأنفرد ببغداد قصيدتي موعد على انفراد مع حبيبتي بغداد وحدي على عرش القصيدة باكي من وحشة في الدرب دون لقاكي وحدي على عرش القصيدة باكي من وحشة في الدرب دون لقاكي أدنو تقربني المسافة تنطوي فتكون صفرا عندها رؤياكي قبلت منك الرسم قبلة عاشق نلت الرضا اذ طوقتني يداكي فكتبت في جوف الظلام قصيدة من بوح ما نطقت به شفتاكي سافرت في الأحلام سافرت في الأحلام حيث المرتجى أني أطوف سابحا بمداكي سلمت عند المنحنى بتراتب رقى النسيم مطيبا بنداكي وسألت عند الباب هل من نظرة علي أفوز بلذة الإدراكي ناديت باسمك حين غابت أحرفي فتجمعت تزه نجوم سماكي ودخلت مسجد حينا متوضئا صليت فيه تحية لأراكي فتلملمت لغتي أحاول كبحها ألا تبوح بوصف نور بهاكي لكنها انتصرت برغم تمنعي نطقت بوصف لو ينال رضاكي حسناء ملء العين سحر بريقها بنظام حسن محكم بشباكي ماذا يقول العاشقون بوصفها حيث التمازج مانع لفكاكي بغداد يا أم المدائن إنني مذنى أسير متيما بعلاكي لا لم تفز أي المدائن مثلما فازت به في المجد حلو رواكي بغداد يا دار السلام حياتنا أن لا نرى وغدا يهين ثراكي دارة عليك الدائرات حبيبتي وتآمرت أمم تروم فناكي من باع تاريخ العراق فمثل من قطع الوريد بمدية الإنهاكي لو أن مأسورا بحبك فاته زهو الحياة ففوزه بحماكي هي أنت كالماء الذي نحيا به كيف الحياة نعيشها لولاكي سيروا ببطء سيروا ببطء في حماها إنها المعنى العميق لمنهج النساكي وهي التي لولا عزائم مجدها ما كان فينا اليوم بعض حراكي لو أن منتميا إليك مساؤه فيه إدلهم أناره بضياكي أو أن إنسانا تعرف منصفا قطعا سيصبح قابسا لنهاكي طوبة لمن كانت بداية حبوه طوبة لمن كانت بداية حبوه بغداد بات يعد من أسراكي في يوم بغداد الحضارة قل لها فلترف لي بالعز ما أبهاكي الكرخ أهلي والرصافة موطني أدعو لمن آذاهما بهلاكي والسلام عليكم شكرا لشاعرنا القدير حارث الأزدي على قصيدته في حب بغداد وفي الختام لا يسعني إلا أن أشكر حضوركم الكريم وأشكر شعراءنا من العراقيين والعرب الأحبة الذين تغنوا بحب بغداد وإلى لقاءات قادمة تجمعنا على حب العراق نستودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته بغداد ترجمة نانسي قنقر اشتركوا في القناة